ಮನೆಗೆ ಬೆಳೆದು ದೊಡ್ಡ ربنا ظلمنا انفسنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين ربنا ظلمنا انفسنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين على الامام آمين ہمارا بیان سبیل ربنا ظلمنا انفسنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين ربنا ظلمنا انفسنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم آمين آمين